اوكي كلنا لكن عم نعمل بروف لهي وصلنا. اوكي هون عندنا سي ان ماينس 1 بي ماينس 1 شرحناها، قلنا هي ان ماينس 1 فاكتوريال اوفر ان ماينس 1 ماينس بي ماينس 1 فاكتوريال مضروب ب بي ماينس 1 فاكتوريال. نجي لهون ان ماينس 1 هسه بي هون بس رتبتها كتبت ان ماينس بي ماينس 1 اوكي بي فاكتوريال بلس ان ماينس 1 فاكتوريال اوفر هون n minus 1 minus p وماينس ماينس plus 1 p minus 1 times p minus 1 minus 1 عندنا هون minus 1 وعندنا plus 1 راحوا مع بعض فضلت n minus p. اوكي هو كلهم بقوا هنزيتهم بس ظبط هي n minus p. هلا هون لاحظوا شغله n minus p فاكتوريال ب p فاكتوريال. هون انتبهوا لي لشغله p فاكتوريال عندي p فاكتوريال وعندي p minus 1 فاكتوريال وعندي n minus p minus 1 وعندي n minus p. نحن بنعرف انه بس ما ناخذ بس يكون عندنا تو فراكشنز وفي اديشن بيناتهم اديشن between them بناخذ common denominator between them. فنحن لاحظنا هون انه عندنا n minus 1 minus p minus 1 فاكتوريال و p فاكتوريال. هون عندي p minus 1 هو في ريليشن بيناتهم. نحن بنعرف او فينا نكتب انه ال p فاكتوريال وحكينا عنها قبل p فاكتوريال هي عبارة عن ال p minus 1 p minus 1 فاكتوريال. اوكي اذا بدنا بنحطها ببراكت افضل p minus 1 فاكتوريال مضروب بشو ب p فاكتوريال لانه p مضروب ب p سوري لانه p minus 1 فاكتوريال هي 1 times 2 times لعند ال p minus 1 times p minus 1 اخر شيء times p فصارت شو صارت p فاكتوريال. حكينا عنها قبل كمان. فهاي ال p فاكتوريال كتبتها p minus 1 فاكتوريال times p هاي براكت p يعني times p. اوكي فككتها هلا بالكم ليه. هون n minus p. طيب قبل ال n minus p شو في؟ ما في n minus p minus 1 وقبلها بوحدة n minus p minus 2 قبلها بوحدة n minus p minus 3. فإذا قبل ال n minus 1 n minus p هي n minus p minus 1 فهذا بيعني إنه n minus p factorial n minus p factorial هي equal n minus p minus 1 كلهم factorial. اوكي وكمان اذا بدنا براكت افضل تايمز شو بعد دغري بعد ال n minus 1 minus n minus p minus 1 في n minus p n minus p times n minus p. فهو بيعطونا n minus p فاكتوريال. جيت فككتها هون n minus p minus 1 ب n minus p times n minus p يعني times بتبقى هاي هي ذاتها p minus 1 فاكتوريال. ليه عملت هيك؟ لاخذ common denominator. صار شو الكومون denominator هون؟ هون عندنا n minus p وهاي n minus p هن ذاتهم يعني عندي هاي انا وعندي هاي موجودين هون وموجودة هون. بقي عندي هون n minus p وهون n minus p وهون p. فاذا هاي لخليها تصير مثل هاي بضرب هاي ب n minus p يعني هون فينا نضرب ب n minus p n minus p نضرب ب n minus p فوق وتحت طبعا n minus p بالنيوميريتر بالدينومينيتر. وهون لنخليها تصير مثل هاي بعد ناقصها بس تايمز p فبنحط تايمز p حدا وفوق بيجي بحط تايمز p. فلاحظوا كيف صارت n minus p minus 1 common denominator كله سوا صار هيدا وهيدا هن ذاتهم يعني n minus p minus 1 ب p minus 1 فاكتوريال ب p اكيد اول وحده فاكتوريال كمان ب p ب n minus p وفوق عندي n minus 1 فاكتوريال ب n minus p لكوينة بلس n plus n minus 1 فاكتوريال times p ب p لكوينة. اخذنا هون n minus p n minus 1 و n minus 1 اخذناها common denominator common factor سوري بيبقى عندنا n minus p plus p minus p و plus p راحوا بقت n n minus 1 ب n فاكتوريال شو n minus 1 فاكتوريال ب n هي بتساوي n فاكتوريال مكتوبة هون لكوينة. اوكي بس هون p يعني n minus p هاي مع هاي بتعطينا شو؟ هيدا اكبر منها بوحده يعني هاي كلها شو بتعطينا n minus p فاكتوريال. p minus 1 ب p لكوينة هون كمان هي p فاكتوريال. طيب n فاكتوريال على n minus p فاكتوريال ب p فاكتوريال هي c n p. اوكي بس نحن فينا مش ضروري اكيد نعرف بكل تفاصيل البروف تبعها ففينا دغري نحفظها ونشتغل عليها دائما.